كيفاش؟ فين اللي مزيان في الصيام؟ ولا باينه. باينه كاع. وهذا راه الحماق يقولها كاع. احسن مزيانه، احسن بلاد اللي مزيان فيها الصيام راه باينه، ورزازات. احسن بلاد مزيانه في الصيام هي سكوره او ورزازات. تما تصوم على خاطرك. والله يا وليدي ما يدوز عليك النهار تيشغب بك. قال لك تيصوم، مشى لنا شرياج اللي عند البحر وجالس قال لك الله على صيام. واش يا ولا هنا فين تقرمل وتعالى تشوف تسخسخ هنا. والله ما يدوز عليك النهار تتولي مفضي. هذا المغرب تنفطروا غير بالماء، تفطر ليا لافوكا. قال لك الصيام بشاخ هكا. وا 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 ويلي مسوى لا مالك نسوف. وها الصيام جماع.